واني يعني نص اغاني على وزارة الداخلية، وانا احد طلاب نقابة الفنانين يعني، واني يعني مثل ما نقول انا غلطت، يعني غلطت. فنتمنى منكم جميع المقاطع ينمسحن باليوتيوب مال الطيط صراحة. وانا اي موضوع سيء ما اسوي، صح، بس فرحة الناس وارقص ويا الناس ومطالبة الجمهور، انا اتونس ويا الجمهور. فتحياتي لكم، ساعدوني ساعدوا، وتحية لكل من وقف وياي ونصحني وقال لي ساعدون هذا الشيء لا تسوي، فانا اقدم اعتذاري. تحياتي لكم واموت عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا سعدون الساعدي. الاعتراف بالغلط من شيمة الرجال، وانا غلطت بمال مفردة طيط، علينا ناس هواي كانوا زعاطيط. انا احد خدام وزارة الداخلية، وانا احد خدام نقابة الفنانين، واني احد خدام الامن السياحي، واي موضوع الحمد لله والشكر مصر لهذا يوم الله اي موضوع سلبي ما عندي. هذا الموضوع قديم باربيل قبل 7 اشهر وطلع هسه بكاس الخليج. فاني اقدم اعتذاري واتمنى من جميع الاخوة اللي ناشرين مال الطيط خلي يمسحونها، خلي يمسحونها فدوى لعيونكم. تحياتي لكم، اخوكم سعدون الساعد، وتحية لوزارة الداخلية.